أعتقد أن على الإنسان في كل عام أو عامين أو 5 أعوام حتى أن يوقف حياته لعدة أيام، أن يقفز من قطار الزمن المندفع كحصان مجنون ويسقط بعيدا عنه، أن يراقب القطار وهو يتحرك من دونه بدون أن يثير فيه هذا الأمر أي نوع من الندم أو الهشاشة أو الإحساس بفوات الأشياء. على الإنسان أن يصم أذنيه عن صريخ عقارب الساعات واستبعاد المنبهات، أن يتحرر من قبضة الوقت وأن يدعه يمر